زال صوتك في ثنايا مسمع، والشوق في صدري يفتفت أضلعي. والله إن الشوق فاق تحملي، يا شوق رفقا بالفؤاد ألا تعي. يا زهرة إن مر اسمك عابرا، يزداد من فرط الحنين توجعي. حاولت أن أخفي هواك، وكلما أخفيته في القلب فاضت أدمعي. بالبين قد قضت الليالي بيننا، لكن روحك لم تغب دوما معي.